السلام عليكم. اليوم كنصور لكم الاجواء ديال الشتاء في مدينة سلا. الحمد لله الخيرات في البادية المغربية. البرك تا هو فرحان بالشتاء. حنا كننتظر في واحد اللحظة الواد قرب يدوز، لان بغيت نصور لكم لقطة مباشرة. الواد غادي يدوز ان شاء الله، يلا بدا كيوصل دابا. كنتمنى والله انكم تبقاو معنا، وسمحوا لي راه التصوير شوية ضعيف لان كاينه الشتا كطيح ليا الكاميرا كتخليني نتزعزع بزاف. مرحبا بكل المشاهدين الاوفياء اللي دخل عندنا الخوت، كنطلب الله دير واحد ال like وال partage المباشر باش يطلع شوية. الكاميرا كتبان مدبره، الشتا صابه فيها. كنعتذر لجميع المشاهدين الاوفياء لان الشتا الحمد لله الخير غير معاها، الخير غير معاها. حنا في البادية الان، كما كتشاهدوا انتم كتشاهدوا. نحاول نفتح الكاميرا شوية لان الضباط بزاف. سمحوا لي اخو. ياسين ياسين.